هكذا الدنيا علينا حكمت وشكون يقد عليها تحكم فينا كبغات خيوط حياتنا في ليلة والدنيا علينا حكمت وشكون يقد عليها تحكم فينا كبغات خيوط حياتنا في ليلة حكنا اليوم نلكو عشرة قلب الهوم جاب حقو صرتي بزاف وكبر لك الشان مالك اخالتي نسيتي خيك براس بغيت لك شي مصيبه زدتي كنت تفك منك بغيت لك شي دراني يدوز عليك وما يلقاو ما يجمعوا فيك من هرشتك من شتر الرباح يا العروبيه يا المقلقه ولا خالتي قول استغفر الله العظيم مالك شعلة فيا بوحدك شعلة فيك على هادشي اللي كديري لي شنو هو اش درتي خالتي انا سمعت الكوزينه وقالت واش سمعتي شاف التوصل شاف الدنيا نطلعلك على وجهك ما تنملقوا لك على وجهك صرت لك شي مصايبه ونهار دخلتي لهاد الدار وانا مرتاحاش جنوني ما بغاكش ليا يا مصايبه تسليم كبت تسليم والله عطاك شي مصايبه تسليم بغيت نرفعك ان شاء الله كتسمعي بغيت ربي ما تصبحكش عليا تروح يا كما راكي دايره سكتي قاش هضري قاش هضري قاش هضري شو انا باش مطلعتي بقيت ترد عليا الهضره سكتي ان شاء الله ديما نشوف كماتي كنولي فيبري بغيت لك شي مصيبه تو على كماره استغفر الله العظيم يا ولدي مالها اللي درتها ما كتعجبهاش والله يزرجع لي فيها بوحدها والله يدير شي تعمل وزعم انا ما فهمتش ولدي عبدو جيتي جيت امي انت مالك كلاب احياني ميل ليا وليدي هذيك المراه عندك غلات فيا ما نزات مش المعيار اش من عقروشة اش من شارفة بقى لها غتشدني وتريجني وليا غير ايامي صابري هيا صابري يا وليدي شو حالتك يا ولاد هادشي تبريت منها وقلت ليها ما تبقاش عاوديها عاودت كثار من وليدي شوفي فكيني هاد المرة ما تضل من غير راسك يا وليدي خليها خليها ما تفكينيش صافي منك ليها عرفتي شبعت فيا بيا سيري العقروشة بقى لي كنهار على القبر واجي ديري اسامك بزافي يا الكاميرا بالله وانا وليدي نشقى بالليل والنهار غير باش نبقاو نتوما عايشين فيه غير تاويا بالله غير هادشي كله خرج منا نات عليا قالت لي بغيتك اليوم ما تصبحيش ان شاء الله هادشي كله خرج من عندك اي وليدي اي وليدي اجي انا خليني نمشي لها سير وليدي سير الله يرضي عليك يا وليدي صبري سير غنوريك علاش قاده تعرفي العدوزات غنوريك خرجك من عين البرا مزيان تبارك الله نفضي عليا الهضر سيري تلقاي راسك دابا كولي دق من عند ولدي ونتفرج ونسمعك كتعاوتي ناري ناري مونتي ناري مونتي صابرين عبدو مالك عبدو شتي باقا ما بغيتيش تحشمي علاش مالي شنو درتي واش هاد اللحم عندك باقي كياكلك عبدو فهمني شنو واقع شنو درت ليه شنو فهمك امي مال امك اش قربك ليها الله يربي الله فين قربت ليها اش لحقك لامي داش عيني فيها تقول لها شافه مدرش لها والو البارح مدرش لها والو البارح عرفت مالا معايش انا غير بوحدها شنو نقول لك شتي شنو طرا البارح ولا طرا ول البارح غيعاودي طرا والله عبدو زعما كتظلم لي انا مدرش غيعاودي طرا دابا ما كاين عندك خير هضر شنو نقول لك انا ما عنديش مع الهضره بزاف انا ما عنديش مع الهضره بزاف فهمتي المره الجايه غادي تحترمي امي وتخدريها كلبة امي الله كيضرب فيا انا شنو درت ليه شنو بغات عندي ديك الزيد انا ما درت ليها شي حاجه كطيع عليا الباطن واش انا مزوجه بيا وانا مزوجه بيا علاش كيديروا ليا هكا كنت بغيتها في دار ما تجي واحد ما كان كينظرني وليده عم وليدي ايوا الله يعاون انا مشيت غادي الخدمه كلشي هو هذاك غادي الخدمه شي ولدي الله يرضي عليك فرشك بعضه ومغطياك به وهذيك خيتي تربات وعاد دابا ثاني تنوض ليا ثاني
لا ما تخافي ما والو صافي صافي وليدي تربات انا بغات تنوض عاوتاني تاكل عاوتاني والحمرا مات على الله صافي بان ليا شحال مره عطيتيها قاتله وغتمشي حتى كتجي ليا انا شوفي حنا نبقاو نعطيوها في العصا نعطيوها في العصا نعطيوها في العصا تموتي ليا بين يدينا حنا ما عندناش خاص ما شاء وليدي لا انا ما سخيش بك وليدي تولي غادي ليا الحديث طلقوها لالا ونطلقوها صافي صافي وليدي الله يرضي عليك نفرشك برضا نهارك الله يرضي عليك وليدي سير وليدي الله يسهلك سير الله يعاونك سير الله يسهل عليك وليدي سير سير دابا الشوط الثاني غادي يبدا غادي نوريك ثاني الوجه الاخر ديالي ماشي الله تردعي مزيان ويجي في عشيه ثاني يعطيك واحد القتله اخرى مرت خويا فين هي حتى واحد بغا لاباس الحمد لله كلشي لاباس الحمد لله كلشي بخير راه كاينه اه عيط لها بغيت تشوفيها ايوا الا بغيتي وصابرين وهذيك المرقوطه اجي بغيتك اهلا حبيبتي الريحه ديالي توحشتك كبيده لاباس عليك لاباس عليك توحشتك والله تسلم ساليت اخي ها يقول لك داك الباب انا شنو انا الكارت كور ديال الدار انا كيفاش اخي ملي سمعتي دقه سكتيتي ملي سمعتي الباب صونا نوري حلي الباب ديك الساعه سميتها جيا راك في الكوزينه وسد عليا الباب ملي عيط دابا الموسيقى ما سمعت والو ملي عيط دابا سمعتيني صافي صافي اش ديري عقلك باقي انت هو انت اللي نباتوا عليه نصبحوا عليك واخا انت واش ما كتعجبش هاد الموال وتصبحي عليا بالنقير وتمسي عليا بالنقير وبصبر عليا قدام بنتك يا ولا نصبح لك بالنقير اش غديري جمع الوقفه سي عمر واحد براده تا يكون من على جات عندي بنتي الحبيبه ديالي كيفاش تبغي تشربي يا اختي حسن الحبيبه ديالي خليك ما نخليش تشربي لك كاساتي يا ولد جلس قرد معانا سيري بغي تقعدي يا ما سيري ايوا واش عاودي الحبيبه ديالي انا ما ماما انت اش كتعاودي انت اللي واش بخير انا بخير وعلى خير الحمد لله والله انت مرتاحه انا عاودي تقولي انت مرتاحه جالسه وكتامري اش كنامر مامرتي وانا ولي عادي بحال بنتي كنهضري معها عادي راه حتى بنتي كنت متكيه على شي دارني داري وكانت سنه اللي عينو ديال حالتي عاد فتح حليت ولكن لقيتك انت برد صافي نسيت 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 واش ربي صوميتي واخا انا دي نودي راه كنسيتي ما قلتيش ليها راه بنتي كتشرب بالسوس وديري بالسوس سمعتها لي واش نوضي ودابا خليني منها ايوا قولي لي كاين شي حاجه جديده كاين شي حاجه في الطريق كاين شي وليدات في الطريق فرحي بميمتك المهم كاين والو في هذا الوقت في هذه الحاليه ما كبريتي اش كتسني الزواج عامين هذه اش كتسني لقيتي ويا جالسه تنحى نزب بعضياتكم باقي ما مشيناش طرنا البلدان ايه باقي باغي تساراو ولا مشيتي هاد المره جبت لي شي كابيكم طرطق ان شاء الله ان شاء الله هكاك نروحك بنيتي ان شاء الله وانا تعطلت غنمشي نشوفها لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم واش هادي هي امي اللي كنعرفها ولا كذبت شاد الحالة شاد العيشة حكمات انت بخير وعلى خير اللهم لك الحمد والحمد لله انت جيتي كيفاش انت جيت في الصباح انت فين كنتي فين كنت فين نكون انا تمام تمالك ما قريناش بحالكم ملي قريتي وليتو محاميين تبارك الله خويا محاميين ودايرين الرجاله في جيوبنا قريتي داك العواني عندك ما عارفين وليدي جيتي ماي سلامتك وليدي ما عرفتش انا نمت حيا لي داك الملقوطه ديال مرتك ثاني جدات لينا
انا وريك اودي ما خلات فيا ما نسات عاوتاني نفس الاسطوانه وليدي جالسه كما بيا معليا حتى جات لي علاش ما تحليش الباب علاش قالت لي ما تحليش الباب علاش قالت لي غير تجي جالسه وكتامري زبوني تقعدي نوضي تجفي نوضي تعجني نوضي دي ما غلات فيا ما نسات وليدي ما فيش عارف كنت امك تكرزات يا وليدي تكرزات امي اللي ما قراتش فيها العصا ديال الباب كان فيها الحمامي كيت على العصايا هذه الحمامي كيت شوفي عاوتاني شوفي لا ما وليدي كيما والو خلاني نقول لك انتيا ما تدخليش بيناتنا لا بينا سوق راسك قال مرا الراجل كيدخل حتى واحد زير وليدي حبيبي راه على مخك المحاميه زير وليدي زير صافي سير كيدخلوا غير الشياطين عندك الحق ودخلي سوق راسك انتي واش دخلك فهاد الشموقات انتي كلهم بين المرا والراجل ليش جايه اصلا ياك ماما ليش جايه دابا رجعنا لهاد الهضره هادي دخلنا عليك بالله واش عجبك هاد الظلم هذا دابا دابا انتيا قولي ليا واش معايا ولا ضدي يا مريم ولا جاي بغا تجري عليا نهار ما جري لك والو سيري بنتي سيري انا ما صايبك حنا تجريت بها حتى هي ولا تدخل ليا في حياتي خلي ربيها ويبين لي الرجوله ديالو باش تبقى ديما زنافرها الارض خويا كتفطر ولا صباح الخير وحشتيني الصحه والراحه مالك لاباس كيفاش ما عليك لاباس واش الظلم هذا ما عييتوش منه لا انت ولا امك محاميه ديزاكتيفات ولا تاكتيفات كيفاش محاميه واجي نعاود لك على امك شويه عاود امك هذيك بلا امي هذيك راه عارفه امي هذيك ولكن راه زادت فيه وراه عيقات بزاف شلال هادو راه البنت مسكينه راه ما عليها والو راه كلشي راه كلشي من امك عاودي مسكينه كيفاش مسكينه واش انت ما عندكش قرب على مرتك ولا شنو بالعكس كنبغي مرتي ومي كتبغي راه خاصك تحاول تحل عينيك شويه وتعرف شنو كيوقع في دارك راه مي راه مربيانا وراه عارفه مي شنو كتسوى راه داكشي كله كذوب مي ملائكه ما عمرها الدار انت في حاله الله يرضي عليك بغيتيني نسخط مي هبطوا الله يرضي عليك دراعك راه البنت اقسم بالله راه عارفه ما شنو كتسوى راه هي غير ظلمات عرفت هادشي هذا كله راه ظلمات شنو شفتي راه شفت كلشي على عيني يا عبدو راه امي ان فوا تجي انت تقلب ليها كلشي على ظهرها راه تستقيل تشبع فيها سبان مسكينه ومعي وراه قطعات ليا قلبي بيض قطعات قلبك انت يلاه شفتيها دابا قطعات قلبك محاميه سبحان الله العظيم وليتي كتشبه ليها بزاف يا عبدو وليتو ضامني انت وياها الراس في الراس درتو الراس في الراس في هاد الدار هذا وليتو خارجين على ديك البنت ولكن ربي راه كيشوف ها حتنا ديك الراجل ما صوناش عليك كيفاش الراجل ما صوناش عليا اش هاد الهضره دابا كتقول وا لا ما فهمتش حاجه غلط قالت وحش كل شي حاجه بقى ياك اخويا واخا ما قلتي عيب انا غنهز راسي وغنمشي لدار وليتي كتجري الى اختك ما قلتي حتى شي لا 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 صافي خليها شوفي انا مشيت تجي نقول لك كل اللي فهم داكشي اللي بغا الو اختي حسنة حبيبتي شوفي صابري سمعيني بزاف غتلبسي حويجاتك دغيا وغتهبطي غتلقيني حدا الموبل 16 اللور ديالو فين تنشرو الحوايج صافي سوق بلاص دابا اولا اختي حسنة راه كاينه امك دابا كي غندي نخرج وعبد قرب يجي من الخدمه صافي كاينه امي ما كاينش عبدو وهبطي انت اللي ليسونسير عندك هو عبدو ما يكونش في الدار هبطي واخا واخا يلا هنقطعي يا رب الله يخرج هادشي على خير نمشي نشوف شنو بغات وقفي هنا فين غادا خاصك مسلتها بحال شي شفاره شنو فيك انت اول على خاطري مسلتها كي شفاره انا غادا غير الحانوت نقصتني الخميره وغنمشي نجيب باش نعجن وين كتمشي انت الحانوت وشنو فيها خالتي لا فيها علاش عم تشاورتي كيفاش خالتي نشاورك على الصخره ديال الدار ايوا هبطي ديك بنت كون تهضري معايا كيفاش صخره الدار شنو انا زيد ناقصه عندك هنا واخا انت راه ما فيها والو شنو فيها ما بغيتش
علاش نعذبك نصيفطك انت شوفي راسي شوف هذيك الملقوطه غتشد يد طرق وجهه طرق غادي نجيب لك لارض ما كاين لا خروج لا دروج واخا انت راه ما غاديش نمشي بلاصه بعيده راه غنمشي غير الحانوت اجي تبعيني الا ما تقتيش غتجيبي الخميره اه حنا غنشوفوا هذه الخميره عدا كيما تجيبي يدك خاويه ولا ما لقيتهاش راه نطلع عليها داك مول الحانوت اللي في الدوره هو كتكون عندك واش عرفتي ما غتلقيهاش باش تعرفي راسك في الدوره الكافره شوفي تصنقيني انت واخا غادي نسخر تصنقيني غاتمشي تسخري سيري دابا تكوني هنا واخا ولا نقول لعبدو اش تقولي لي باش تجيب الخميره شدك ويشويك ويقادك اللي كضلوعتي عني سير الله يتبعك بلا يا المصيبه الكحله تفو على ماركه كي دايره نفسها ميته عركبت تاكل في العصا ما كاينش في هذا العالم ني كنصبت غنشدها ونشتف عليها برجليا فتحت لك اختي حسنا شنو كي نقول لك شوفي تكلمي تكلمي شوفي انا غعيط لك هنا غتسجلي لي يا ماما غتسجليها في التليفون ما نعرفش انا غنعلمك غتسجليها وغتصيفطي لي الاوديو واخا صافي انا غنتكلف لك بالشيء الاخر راه عارفه هم اختي داك الدرم كله اللي مدوزين عليك ها صبر صبر يعني شوفي دابا غتدخلي الواتساب سمعيني شوفي هنا شوفي غتدخلي الواتساب غتدخلي الباج ديالي غتلقي اوديو الميساجات الباج ديالي في الواتساب كما كنتراسلو غتدخلي وغتصيفطي ليا اوديو الفو غتصيفطي ليا اوديو غيوصلني ديك الساعه غنخبيو لك غتسجليها كتعاير فيك وكتهضر معاك كتعطيك مزيان واش فهمتي تكلمي ما كاين والو ما كاينش عرفتي حاجه غتادي كنعيط لك لهنا صافي حبيبه ديالي ودري داكشي اللي قلت لك يلا جري طلع انا مشيت يلا بسلام لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم تشرب بزاف كي تلمو الدريه بزاف شوف مسكينه كيفاش دايره لا حول ولا قوه الله يخليك شي حاجه يوقفني ثاني بالعصر ما قاده على مشاكل شوفي ارتاحي ليا نعسي على جنب الراحه انا غنقضي لك المهمه صافي واخا انا ثيقه فيك يا حبيبه ديالي ارتاحي ما تبقاش مبسطه راسك واخا يا ربي تخرجت العاقبه على خير يا ربي يا ربي ما يسمعوش عبدو ويديرش لي ثاني المشاكل وسكت اللي ضارب فيا راني عييت قلبي بالنار دعيت لك يا القهار بغيتو يدق الامر انزل شوفو زماني يا وعدي اليوم رماني بيت في غياب ونعاني يا لمي ما جران كواني درهابي يا ذاك الغدار كوالي قلبي بالنار فين هو هذا تعب السلام حسنا خويا لاباس اختي سلام عاد بغيت تسلم تاع على اختك مالك ما طلعتيش للدار اما اللي ما طلعتش للدار طلع للدار اللي جريتي عليا منا اخر مره مالك هكا ما عرفتش دابا خلينا جينا ندخلوا في المفيد شنو ديك المره مسكينه ما بغاش يهدك الله عليها اختي انا يلاه جاي من القهوه ياها لا ما تبرزت لي راسي خليني لا تكون سونطريت انا وراسي ياك خويا دابا شنو شنو دابا اللي فراسك فراسك اللي فراسي فراسي ياك منين جاك هاد الاوديو منين جاني هاد الاوديو سير سول امك سمعتي yeah. اه يعني وقول الله يسمح لي من ديك المرة يعني انا كنظلم ديك بنت الناس ملي كنت كندوي معاك ما كنتيش كتسمع ليا صفتيني لدار راجلي ودابا سير طلب السماحه ورد للراس لديك الام اللي عندنا رد للراس غير رد لدارها شغلك هذاك انا الظلم هو اللي ما كنبغيهش صافي وسر اخويا عند مرتك وحاميه ناجحه تبارك الله لا يخطيني عليك لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم الله يهديك يا ربي تعلمني تخرج لي العاقبه على خير نعيش عبرين عبدو جيتي فاسات
سلامتي الله يسلمك. امين. عارف راسك اش دايره ولا ما عارفاش راسك اش دايره؟ والله ما درت لها شي حاجه. شنو درت؟ والله ما درت لها شي حاجه، ما درت لها والو. اه وشنو داكشي صافتي لحسنه؟ اشنو؟ اختي حسنة هي اللي قالت لي تجنيها باش. انت هي اللي قال لك ديري شي حاجه ديريها؟ والله عبدو ما عليا حتى شي حاجه هاد المره، انت ديما كتظلمني. ومزيان ملي درتي. ها؟ حيدي هاد الزيف هذا كاع ما كيجي معاك. وانت كتبقى تقول لي ديري. لا حيدي كاع ما كيجي معاك كاع. طلق هاد الشعر. انت دابا جيتي مزيان هكا. اش غاديري؟ كدي شعرك تهلاي في راسك. انت كتقول لي بقاي ديما ديري الزيف في الدار. سير جمعي الوالدة حوايجها. ها؟ كيفاش؟ فين هي بدا؟ ما عرفتش، بعثت قبيلة ساكو مشات الحمام. مشات الحمام مزيان. مشات تشرب اتاي في دارها. سيري جمعي لها حوايجها. ما فهمتش عاد تشرح لي، واش درت شي حاجة أنا؟ سيري جمعي الوالدة حوايجها. كيما درنا معاك وحنا الله يستر ما كتفهمي والو. ايوا الوالدة سمح لينا وصافي، غناخدو معاك شوية السخط ولك راه الحق هو. أهلا ميمتي. أهلا وليدي. دير بخير؟ لاباس الحمد لله. صحتي الحمامة وليدي صحتي. الله الله صحتي. الله يا الله سخنو بزاف أوليدي. عييتي واقع؟ عييتي أوليدي هما مسخنين بزاف. وانت كبرت العظم بها الشعر. بصح مالك وليدي شتي والليلة هدا زعما مشيتي الحمام بالليل ما تعياش. وليدي باش انا جيت تخشى في المنطة. ايوا شنو هما شتي مرتك مكطيب العشا لا والو، مشيت تخشى في المنطة. مرتي مرتي عاوتاني. وانت مرتك عاوتاني. وي ما خلات فيني ما نسيت كيف العادة. بصح نيت علاش كتضحك اولدي؟ ما خلاتك ما نسيت غير ملي نسات. صابرين حبيبتي جيبي معاك ديك لافاليز ديال الوالده. كيفاش الفاليز ديالي؟ ايوا امي انت شنو نقول لك؟ اللي زاري خفف. ايوا زعما جاي من الحمام تاكويسه زعما شربتهم. ايوا شنو نقول لك؟ قال لك الواحد ملي كيبغي يبقى فشي بلاصه يبقى مخلاها زوينه. واش درت لك اولي ديالها؟ اولي رانا المهم انت تهضر معايا بهالطريق بحال شي وحده برا ليا مثلا. درتي ليا انا؟ واش درت لي؟ ما درتي ليا والو، ولكن السيده اش درتي لها؟ عمرتك عليا واقيلا. ها عمرتيه؟ ما عمراتني ما خواتني. وشنو؟ بنتك اللي خرجتيها من كرشك شهداتك ياك؟ حسنا هذيك راه كتدخل تخرج في الهضره. كتدخل وكتخرج في الهضره. انت بحال اللي غتخرج عليها اللي قالت لي حد كيتمحل. انت دخلتي وغتخرجي بحال هكا. ياك وليدي بغيت تجي الصحت مع مويمتك. واه غنمشي عليك. واش غنقول لك؟ الحق حق. شنو الحق؟ عندي الصخ. ودابا شو جاي من الحمام صغفانه وحالتي بغيت تصيفطني. ايوا واش غندير؟ ما عندي ما ندير. السيده هذه ظلمتها بما فيه الكفايه، الله يجعل البركه. غنضربو فيها. وليدي ولد مرتك خليها على الله صافي، تبعتيها في هبالها. وهذيك اختك حسنه حتى هي. والله يطلعكم بعضياتكم. سير الله يسهل عليك هاليسي لقاها ليا. لقاها ليا غضحك. والله ما حشمتي سيري، تا نبغي نشوفك ونجي عندك ان شاء الله. لا ما تجيش عندي. اه ما تجيش عندي. خنموت ما تجيش عليك على وجهي. صافي. انا صاحت لك الدنيا والاخره. انا صاحت لك الدنيا والاخره، انت وديك حسنه. صافي. لقيتي ما بغيتيش نسلع في انا. واخا سير الله يعاونكم. انت ما تحشمي الوالدين. سير سير الله يتبعكم الوالدين. يلا. خذينا السخ ولكن الحق لي الحق ياك. يلا سيري سيري وجدي راسك سيري سيري نمشي نخرج انا وياك.